السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. وفيديو النهارده هكلمكم فيه عن احسن شاشات التلفزيون لبلاي ستيشن 5 واكس بوكس سيريس اكس من الموديلات الجديده ل 2021 من الفئه الاقتصاديه، لان طبعا شاشات التلفزيون متقسمه لثلاث فئات: الفئه الاقتصاديه اللي بتكون ارخصهم سعرا، والفئه المتوسطه اللي بتزيد عليها في بعض المميزات والاوبشنز والسعر طبعا، وفئه الفلاج شيب او الشاشات البريميوم اللي بيكون فيها احدث التكنولوجيز وطبعا بتكون اغلاهم سعرا. والفيديو ده مش هتكلم فيه عن مواصفات كل شاشة بالتفصيل، ولكن هتكلم فيه اكتر عن العوامل المهمة ليك في شاشة التلفزيون كجيمر او كشاشة تلفزيون للعب الجيمز، وايه احسن الشاشات اللي فيها العوامل دي. ولكن طبعا هتلاقي فيديوهات كتير على القناة فيها مراجعات تفصيلية لاغلب موديلات السنة اللي فاتت، والمجموعة شاشات كبيرة من الفئة الاقتصادية من موديلات السنة دي، وهسيب لك برضو لينكات الفيديوهات كلها في اول تعليق. والفيديو ده هيكون على الشاشات اللي بدقة 4K ومعدل تحديث او ريفريش ريت 60 هرتز، وان شاء الله هعمل فيديوهات تاني عن الشاشات اللي بدقة 8K وشاشات الفئة المتوسطة والفلاج شيب. فيا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناة وما يفوتكش اي فيديوهات جديدة. شاشة التلفزيون بالنسبة لأي جيمر لازم يكون فيها مجموعة مهمة من الأوبشنز أو المواصفات والمميزات اللي هتخليك تعيش أفضل تجربة للعب الجيمز، سواء هتوصلها على جيمنج كونسول أو على الكمبيوتر. ولذلك الفيديو ده متقسم لثلاث فواصل. أول فاصل هيكون فيه المقدمة وإيه الحاجات المهمة اللي أنت محتاجها في شاشة التلفزيون للجيمز، وطبعا لو أنت جيمر محترف هتبقى بالتأكيد عارفها. والفاصل التاني هشرح فيه المصطلحات اللي قلتها بشكل سريع. والفاصل التالت هيكون فيه ترشيحاتي لأفضل الشاشات، وتقدر إنك تستخدم علامات التوقيت من صندوق وصف الفيديو علشان تتفرج على الفاصل اللي انت عايزه على طول وما يبقاش وقت الفيديو طويل عليك. طبعا العوامل المهمة بالنسبة لأي شاشة تلفزيون للجيمز هي سرعة الاستجابة أو الريسبونس تايم بتاعها يكون سريع، ويكون الانبوت لاج قليل، وكمان مهم انها تكون بتدعم ال ALLM اختصار لأوتو لو ليتنسي مود، وتكون بتدعم ال VRR أو ال Variable Refresh Rate، أو تكون بتدعم ال AMD FreeSync أو ال G-Sync أو الاتنين مع بعض، ويفضل طبعا انها تكون بتدعم ال AMD FreeSync Premium أو ال Premium Pro، ويكون فيها وضع الألعاب ال HGIG مود. وبالنسبة لبلاي ستيشن 5 واكس بوكس سيريس اكس مهم جدا طبعا ان الشاشة تكون بمعدل تحديث او ريفريش ريت 120 هرتز وبمدخل HDMI 2.1، بالاضافة لدعم الدولبي فيجن في حالة انك جايبها لاكس بوكس سيريس اكس تحديدا، والكلام ده على مستوى الصورة. اما على مستوى الصوت فمهم برضو انها تكون بتدعم الدولبي اتموس او الصوت السراوند عموما، ويكون فيها مدخل HDMI ER. طيب كلام جميل، يعني ايه بقى كل الكلام اللي انا قلته ده دلوقتي؟ فهبتدي اول حاجة بالريسبونس تايم. والريسبونس تايم هو سرعة استجابة الشاشة أو السرعة اللي الشاشة بتنقل بيها من اللون للتاني. يعني البيكسل لو منورة باللون الأخضر فبتنقل للون الأحمر، فالسرعة بتاعة انتقال البيكسل من لون للون ده بيسمى الريسبونس تايم. وكل ما الشاشة بيكون الريسبونس تايم بتاعها سريع بتستفيد منه في إن الشاشة أو يعني الصورة اللي معروضة على الشاشة بتكون أنقى، وما بيكونش فيها أي بلور أو ضبابية أو خيالات في الأجسام اللي بتكون متحركة بسرعة على الشاشة. اما الانبوت لاج او سرعه الادخال فالمقصود بيها السرعه اللي الشاشه بتنفذ بيها الاوامر اللي جايه لها من الاجهزه الخارجيه اللي متوصله بيها، زي في حاله مثلا انك موصلها على البلاي ستيشن وبتدوس على زرار الاكس او على زرار الاو، فالسرعه اللي الشاشه بتنفذ فيها الامر اللي جالها هو ده اللي بيسمى الانبوت لاج. وكل طبعا ما الشاشه بيكون ادائها اسرع فبتكون ادائها احسن مع الجيمز عموما. اما ال VRR او ال Variable Refresh Rate فهي تكنولوجي وظيفتها ان هي بتمنع السكرين تيرنج او التقطيع اللي بيحصل في الصوره وانت بتلعب جيمز على الشاشه، بالاخص لو كنت موصلها على كمبيوتر. لانك انت دلوقتي لو عندك شاشه مثلا بمعدل تحديث 60 هرتز، فمعنى كده ان الشاشه دي بتجدد الصوره عليها 60 مره في الثانيه. فلو انت موصلها على كمبيوتر واللعبه اللي بتلعبها على الكمبيوتر دي بتطلع فريمات اكتر من ال 60 فريم في الثانيه، زي مثلا انها تكون بتطلع 70 فريم او 75 فريم في الثانيه، فالفريمات الزياده دي الشاشه ما بتقدرش انها تتعامل معاها، وبالتالي بيحصل تقطيع في الصوره. فالتكنولوجي بتاعت ال VRR بتكون زي معيار او ستاندرد مدمج جوه مدخل ال HDMI، وبيكون وظيفته ان هو بيعمل عملية تنسيق ما بين الفريمات اللي داخله للشاشة وما بين الفريمات او قدرة الشاشة نفسها على عرض الفريمات. فبالتالي عملية التنسيق دي لما بتحصل ما بيحصلش اي تقطيع في الصورة على الشاشة. فلو انت الشاشة بتاعتك مثلا 120 هرتز فمش هيبقى غالبا عندك اي مشكلة مع البلاي ستيشن او الاكس بوكس او الكلام ده، لان هم اصلا ما بيطلعوش فريمات اكتر من ال 120 هرتز. لكن لو انت الشاشة عندك مثلا او يعني الشاشة 120 هرتز وانت بتلعب جيم على البلاي ستيشن او على الاكس بوكس وسرعة الفريمات بتاعته اخرها 30 فريم في الثانية زي الجيمز القديمة في البلاي ستيشن، فلما بيكون سرعة الفريمات اخرها 30 فريم في الثانية فالفي ار ار ما بيشتغلش معاها، لان الفي ار ار بيكون ليه ليميت او ليه حدود. زي في شاشات سامسونج مثلا بيكون الليميت بتاعه انه بيتعامل مع سرعة فريمات من 48 فريم في الثانية ل 120 فريم في الثانية.
لكن لو انت بتلعب لعبه بقى بسرعه 30 فريم في الثانيه، فالفي ار ار العادي او الاي ام دي فري سينك العادي او الجي سينك العادي ما بيقدرش ان هم يتعاملوا مع الفريمات القليله دي. ولذلك ظهرت تكنولوجيا جديده اسمها ال اف سي او اللو فريم كومبنسيشن، والتكنولوجيا دي وظيفتها ان هي تتعامل مع عدد الفريمات اللي اقل من ال 40 فريم في الثانيه، والتكنولوجيا دي موجوده في الاي ام دي فري سينك بريميوم. فهو ده الفرق ما بين الاي ام دي فري سينك بريميوم والاي ام دي فري سينك بس. وكذلك في الجي سينك برضو في الجي سينك والجي سينك التيميت، فيهم برضو نفس الموضوع. طيب دلوقتي انت بتلعب جيم بقى فيه اتش دي ار، فالاي ام دي فري سينك بريميوم مش هينفع معاك ولا الفي ار ار العادي هينفع معاك. في الحاله دي هتبقى محتاج الشاشه انها تكون بتدعم الاي ام دي فري سينك بريميوم برو، لان الاي ام دي فري سينك بريميوم برو هو اللي بيدعم الجيمنج او الفاريبل ريفريش ريت في الجيمز اللي فيها اتش دي ار. فكان مهم قوي ان انت تبقى عارف الفرق ما بين الاي ام دي فري سينك بريميوم والبريميوم برو والفي ار ار العادي علشان تبقى عارف ايه وظيفه كل واحد فيهم. اما ال ALLM او الاوتو لو ليتنسي مود، فوظيفه المود ده انه بيخلي الشاشه تشتغل اوتوماتيك على الجيم مود اول ما بتفتح الجيمنج كونسول، لان الشاشه لما بتدخل على الجيم مود بشكل تلقائي فبتبتدي ان هي تقفل كل الفلاتر او كل الحاجات اللي ممكن ان هي تبقى بتزود الانبوت لاج بتاع الشاشه، وبالتالي تاخد اداء سريع احسن من الشاشه وانت بتلعب. اما ال HGIG مود، فال HGIG مود ده تكنولوجيا جديده برضو شغال عليها مجموعه من صناع الجيمز وصناع الجيمنج كونسولز، لان المود ده وظيفته انه بيتحكم في التون مابينج بتاع الشاشه، او بيخلي الجيمنج كونسول تتحكم في التون مابينج بتاع الشاشه وبيقفل التون مابينج بتاع الشاشه نفسها. التون مابينج ده هو الطريقه اللي الشاشه بتنور بيها لما بيبتدي يتعرض عليها اي نوع من المحتوى، فبتبتدي الشاشه انها تترجم المحتوى ده لقوه اضاءه مختلفه في اماكن مختلفه من الشاشه. فال HGIG مود وظيفته انه بيخلي الجيمنج كونسول هو اللي يعمل التون مابينج للشاشه وبيقفل التون مابينج بتاع الشاشه نفسها، لان لما بيبقى المود ده مش شغال او الشاشه ما فيهاش المود ده فبيحصل دبل تون مابينج، التون مابينج اللي جاي من الجيمنج كونسول والتون مابينج اللي الشاشه نفسها بتعمله. فلما بتبقى فاتح الشاشه وهي فيها ال HGIG مود، فبتقول للشاشه استنى انت بقى ما تعمليش اي حاجه دلوقتي، انا هاخد التون مابينج بتاعك من الجيمنج كونسول. وظيفته برضو ان هو طبعا في ال HDR جيمنج تحديدا بيخلي الصوره احسن، او يعني بيديلك جوده صوره اعلى. اما بالنسبه لمدخل ال HDMI ارك والاي ارك فشرحتهم في فيديو قبل كده، ممكن برضو انك تتفرج عليه وهسيب لك الرابط بتاعه في اول تعليق. ودلوقتي هتكلم عن افضل شاشات الفئه الاقتصاديه، والشاشات اللي من الفئه دي كلها بمعدل تحديث او ريفريش ريت 60 هرتز، وبتكون بمدخل HDMI 2، يعني اقصى سرعه للعب عليهم هتكون بسرعه 60 فريم في الثانيه بدقه ال 4K. وبالنسبه للانبوت تاج والريسبونس تايم فهم ادائهم متشابه جدا من بعض، يعني مفيش فرق رهيب بينهم، ولكن افضلهم في رايي هيكون شاشه سامسونج اللي هتيجي في المركز الاول ال AU9000، وهي تعتبر افضل شاشه للجيمز في الفئه الاقتصاديه لانها بتدعم الفريسينج VRR مع الاوتو لو ليتنسي مود، بالاضافه لان فيها الجيم بار اللي بيسهل عليك الوصول لمعلومات مهمه عن اللعبه زي سرعه الفريمات اللي بتلعب عليها او انك تفتح وتقفل الفريسينج او غيرها من المعلومات. وكمان فيها خاصية الالترا وايد جيم فيو اللي بتبين لك مساحة اكبر من الشاشة وانت بتلعب، وبالتالي بتقدر تشوف حاجات في اللعبة ما كنتش شايفها قبل كده. وفيها مدخل HDMI ارك عشان لو بتسمع حاجة فيها دولبي اتموس من اي كونسول تقدر تنقل صوتها للمسرح المنزلي بجودة الصوت الكاملة، ولكن طبعا ينقصها الدولبي فيجن بالنسبة للاكس بوكس سيريس اكس. في المركز التاني هتيجي شاشة سامسونج الكيوليد الQ60A، والشاشة دي ما فيهاش حاجة مميزة للجيمنج غير الاوتو لو ليتنسي مود والجيم بار والالترا وايد جيم فيو ومدخل HDMI ارك، ولكن هي شاشة حلوة بشكل عام على مستوى جودة الصورة. في المركز التالت هتيجي شاشات LG عموما زي النانو 75 والنانو 80 او UP81 وUP77 وUP75، والخمس شاشات دول بيدعموا الاوتو لو ليتنسي مود وفيهم خاصية الجيم اوبتمايزر، وهي زي الجيم بار الموجود في شاشات سامسونج، وبيكون فيهم برضو كل المعلومات المهمة اللي تخص الجيم، بالإضافة لأن فيها ال HGIG مود ومدخل HDMI ارك. ولو موديلات السنة دي سعرها غالي شوية ممكن تجيب البديل ليها من موديلات السنة اللي فاتت زي اليو ان 7340 والنانو 79 والنانو 80، وبيكون فيهم برضو خاصية الاوتو لو ليتنسي مود وال HGIG مود، ولكن ما فيهمش الجيم اوبتمايزر ولا مدخل HDMI ارك، وبيكون مدخل HDMI ارك بس. في المركز الرابع هتيجي شاشة سامسونج ال AU8000، والشاشة دي بالنسبة للجيمنج ما فيهاش غير الاوتو لو ليتنسي مود والمدخل بتاع ال HDMI ارك، ولكن لو بتقارنها مع شاشة LG بجودة الصورة فهي مناسبة اكتر للغرف المضيئة قوي لان قوة اضاءتها اعلى،
ولو انت دايما بتتفرج على افلام في غرفة نورها منخفض او مظلمة فهي افضل برضو لانها بي بانل ودرجات اللون الاسود فيها اعمق والكونتراست ريشيو بتاعها اعلى. ولكن كجيمنج ال LG افضل كسرعة ريسبونس تايم وانبوت لاج. ممكن برضو تجيب بديلها ال TU 8000 من موديلات السنة اللي فاتت، وهو برضو بيدعم الاوتو لو ليتنسي مود ومدخل ال HDMI ارك. لكن طبعا موديل السنة دي افضل بشكل عام، وتقدر تشوف المراجعة التفصيلية وهسيب لك رابط الفيديو في اول تعليق. وفي المركز الخامس هتيجي الشاشة الشارب ال 4T، وهي ما فيهاش أي حاجة مهمة للجيمنج ولا حتى مدخل HDMI ارك، ولكن الحاجة الوحيدة المميزة فيها هو الدولبي فيجن. ولو أنت مش مهتم بالدولبي فيجن ممكن إنك تجيب السوني الاكس 7500H، وهي من موديلات السنة اللي فاتت ولكن أفضل منها في جودة الصورة بشكل عام. وفي المركز السادس هتيجي شاشة سامسونج ال AU 7000، ولكن مفيش فيها أي حاجة مميزة للجيمنج، لكن فيها مدخل HDMI ارك. وزي ما شفت دلوقتي إن الشاشات الفئة الاقتصادية بتفتقد لعوامل مهمة كتير للجيمنج مع بلاي ستيشن 5 وإكس بوكس سيريس إكس، وأهمهم تحديدا هو معدل التحديث ال 120 هرتز ومدخل ال HDMI 2.1. ولكن على اي حال فهو ده ترتيب افضل الشاشات من موديلات 2021، لان لسه ما شفناش اي موديلات جديده من سوني او TCL او غيرها من الشركات في الفئه الاقتصاديه. وكل الشاشات اللي زي توشيبا وتورنيدو وهاير وكونتكس والكلام ده ما فيهاش اي مميزات للجيمنج خالص ولا حتى مدخل HDMI ارك، والاختيار ما بينهم هيكون على اساس عوامل تانية زي جوده الصوره او نظام التشغيل الاحسن ليك. وكمان الناس اللي بتسالني على احسن شاشه للبلاي ستيشن 5 او اكس بوكس سيريس اكس بسعر من 5 ل 6000 جنيه، فللأسف مفيش بالسعر ده أي شاشة فيها مميزات للجيمنج خالص، وبرضه الاختيار ما بينهم هيكون راجع على حسب تفضيلك لجودة الصورة ونظام تشغيل كل شاشة. وبكده تكون عرفت أفضل الشاشات بالنسبة للبلاي ستيشن 5 والإكس بوكس سيريس إكس، وكالعادة تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. وياريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه مشتركتش، ونتقابل في فيديو جديد إن شاء الله. سلام.